السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. مرحبا بكم في سلسلة تصحيح باساج 2018 لفاريون 1. أول حاجة ما تنساوش تابوناو في لاشين، وما تنساوش تزوروا الموقع اللي غادي نولي نحط فيه لا كوريكسيون، يعني نحط فيها الكود، نحط فيها كاع لي ليان اللي ممكن تيليشارجيو منهم لي زوتي اللي تقدروا تخدموا منهم و لي دوكيمون ديال لي زيكزام، سواء الباساج سواء ليكزام في انفورماسيون. وغادي نحاول ان شاء الله بانه نكومبليتي ما بين لي دو دومين الريزو و الديفلوبمون. وما تنساوش تدعموا لاباج ودعموا السيت ودعمونا بسبسكرايب باش نزيدو ان شاء الله نطوروا لاشين ونطوروا المحتوى بالنسبه للناس ديال الديفلوبمون. ونبداو على بركه الله. عندنا هو هذا ليكزام فان باساج 2018. عندنا اول بارتي فيه وهي بارتي تيوري اللي على 40 نقطه. عندنا الدوسي الاول ديال ليسونسيال اون تكنولوجي دو لانفورماسيون عليه 12 بوان. ونبداو ب لا طابل ديال كونفيرسيون ديال لي باز، ونبداو بلي ميثود كيفاش اننا نكونفيرتيو بابسط وسيله انطلاقا من داكشي اللي كنحصلوا عليه. بون، عندنا هذا هو الطابلو. غادي نحولو من البينير الاوكتال ديسيمال لهكزا ديسيمال. وهنا عاطين بانه كل مره غادي يعطوك باز ديفيرون وانت خاصك تعرف كيفاش تحول ما بيناتهم. بون، عندنا من البينير نحولو للاوكتال، سي فاسيل. الوغ كناخدو 3 بيت و 3 بيت. وفاش تكون عندنا واحد السيري ما كاملاش باش نكملو هاد 3 بيت كنزيدو الزيرو في اليسر ديالنا. بون، ليكيفالون ديال هادو شنو كيعطينا؟ كيعطينا بان هاد لي 3 بيت كيعطيونا واحد النومبر. الوغ باش حنا نبقاو ديما عارفين هاد لي نومبر هادو اللي كنحسبوا عليهم، عندنا من الهكزاديسيمال ممكن نحطو نرسمو واحد لاطابل حدانا ونخدمو به. متفقين؟ يعني كيبدا هاد الطابلو من الزيرو حتى ل 15. 0 1 2 3 4 5 6 اكسيتيرا. بون، عندنا الاوكتال راه كنديروه في 3 بيت. متفقين؟ الوغ 3 بيت، 0 في 3 بيت يعني 3 اصفار. الان هو 0 0 1. 3 راه هي 0 1 1. 4 هي 1 0 0. 5 هي 1 0 1. 6 هي 1 1 0. 7 هي 1 1 1. إذا حنا نخدمو حتى لهاد النيفو هذا ديال الأوكتال، هو تيخدم من الصفر حتى لسبعة. متفقين؟ ألوغ نجيو نقلبو على ليكيفالون ديال هادي، كنلقاو 0 0 1 هي هادي 3. ألوغ تنكتبو هنا 3. كناخدو هاد 3 0 هي 0، وهاد 0 1 1 راه هي هادي لمن. ألوغ هي 3. متفقين؟ وبالنسبة للديسيمال، اشنو غادي نديرو؟ بالنسبة للديسيمال أننا كنشوفو هاد البويسونس، يعني القوة ديال العدد هنا، وكنخدمو به. ألوغ تنحسب شحال عندي هنا؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. متفقين؟ ألوغ هادي هنا البويسونس، أكبر بويسونس هو 8. بادية من الصفر 0 1 2 3 4 5 6 7. الوغ هادي نحولوها دابا للديسيمال. الطريقة العادية اللي غادي نعرفوها هي أننا هذا تنحولو، كنبداو تنديرو هاد الواحد، هذا هو هذا تنحطوه 1 فوا 2 بويسونس أس 7 بليس تنجيبو هاد الواحد 1 فوا 2 أس 6 بليس هادو كلهم أصفار، يعني 0 في 2 أس 5 اكسيتيرا، يعني أصفار بلا نحطهم. تنجيو عاوتاني لهاد الواحد. هاد الواحد هي
واحد في جوج أس واحد زائد واحد في جوج أس صفر. وكنحسبوها سامبل، يعني جوج أس سبعة نعطي 5 هي 108. كنكتبو 128 زائد جوج أس ستة 64 زائد جوج زائد واحد. وكنحسبوها هي 192 و 3 هي 195. الوغ الديسيمال هي 195. كاينه هاد لا ميثود، ولا نقدروا فاش حولناها للاوكتال نحولوها للديسيمال. الوغ في ليكزامبل الاول نحاول نخدمو بلي ديفيرون ميثود اللي ممكن نديرو، وفي لي زوطخ نحاولوا نجاوبو عليهم بالماكس في لا فيتيس ان شاء الله. بون الوغ هادي حتى هي كناخدوها. شنو كنديرو؟ كنكتبو هاد 3 وهادي اوكتال. الوغ لا باز هي 8 وكنشوفو البويسونس ديالها. هادي عندنا صفر واحد جوج أس جوج بليس زيرو بليس 3 فوا 8 أس زيرو. الوغ 8 أس 2 هي 64. لا 8 في 8 شحال؟ 64. 64 مضروبة في 3 عندنا جوج هي 12 و 3 في 6 هي 18 و 1 هي 192. هذه هي 128 زائد 64 زائد 3 اش كتساوي؟ هي 195. متفقين؟ بون هذه حتى هي ميثود مزيانة خدمنا بها. حيدو هادشي هذا اللي درنا هنا باش يبقى لينا هادشي نقي. شنو اخر؟ دابا نحولوها لهيكزا ديسيمال. الهيكزا ديسيمال دائما بلا ميثود سامبل كنريغروبيو 4 بيت ب 4 بيت. غير هنا وصلنا حتى ل7. الوغ باش تولا 4 بيت كل هادو تنزيدو ليهم هنا اصفار. و 8 هي 1 0 0 0 9 1 0 0 1. العشرة هي 1 0 1 0. 11 هي 1 0 0 نو 1 0 0 1 1. 12 اللي هي 1 1 0 0. 13 اللي هي 1 1 0 1. 14 اللي هي 1 1 1 0. و 15 هي 1 1 1 1. متفقين؟ وغير هو ما غادي نساوش واحد النقطة، هي فاش كيوصلوا ل 10 تنوصلوا حتى لهنا هادو كلهم تيتحولوا، يعني العشرة كتولي هي أ، 11 هي بي، 12 هي سي، دي، او، اي، اف. متفقين؟ بون دابا كيما قلنا نروغروبيو هادو ونمشيو نقلبو على ليكيفالون ديال هادو جوج اصفار واحد واحد. جوج اصفار واحد واحد هي 3. الوغ هادي 3 كنحطوها هنا وكنجيو نقلبو على هادي واحد واحد 0 0 واحد واحد 0 0 هي 12. الوغ 12 ليكيفالون ديالها هي سي. الوغ هي سي 3. متفقين؟ مع الثانية هي 67. الوغ 67 باش تحولها للبينير كيما قلنا تنمشيو لهداك الطابلو فاش كنرسمو. اش كنديرو؟ تنشوفو هاد 7 ليكيفالون ديالها هنا بلي 3 بيت، يعني بالاوكتال، يعني 3 بيت هي هادي 7. ها هي فيها 1 1 1 وعندنا 6 فيها 0 1 1. متفقين؟ الوغ دابا الديسيمال كنديرو الديسيمال عندنا هي 6 في 8 أس واحد زائد 7. 7 في 8 أس 0 يعني هي 7 في 1. الوغ 6 في 8 هي 48 زائد 7 هي 55. غنتأكدو من هاديك البينير واش تعطينا نفس القيمة.
الوغ عندنا هذه هي هذا 1 و2 و4 و16 و32 عندنا 3 7 23 55. الوغ سي كوريكت. الوغ هذه صحيحة هي 55. ودابا بقى لينا نحولوها لهيكزا ديسيمال. الهيكزا ديسيمال غادي نرجعو لهاد البينير هذا ونديرو ليه بحال هكا، نجيبو ليكيفالون ديال هذا. عندنا هذه هي 7 وهذه هي 3. الوغ هي 37. صافي اوكي. شنو بقات لينا؟ بقات لينا 67 في الديسيمال ونحولوها للاوكتال ولا غنحولوها للبينير. الوغ بغينا نحولوها للاوكتال غنبداو نقسموها على 8. متفقين؟ ولا راه نقدروا اننا الا عرفنا كيفاش نقسموا هاد 67 الوغ نديرو بانه 67 كتساوي ليا اشنو كتساوي ليا هي 64 زائد 3 هي 2 و1. متفقين؟ غتقول لي انت درتي ليها هكا فاش تفيدنا؟ الوغ حنا كنعرفوا الترتيب ديالهم تيتبدا ليا 1 2 4 8 16 32 64 اكسيتيرا وغادي. الوغ اش تنقول 64 كاينه، 32 ما كايناش، 16 ما كايناش، 8 ما كايناش، 4 ما كايناش، الجوج كاينه والواحد كاينه. الوغ انا خرجت البينير بلا ما نكتب نبقى ندوز من هذوك لي زيتاب كاملين. اما الا بغيت نحصل على من 67 الاوكتال بعض المرات نقدر ما نكونش عارف البينير نحول ليها ولا هذيك، بغيت باش نتجنب انا هذيك كنشد هاد 67 كنقسمها على 8 كندير لها بحال هكا على 8. 67 8 الوغ 8 في 8 هي 64 كنكتبوها ها 8 في 8 64 تتبقى ليا 3. هاد 3 احتفظت بها وكنعاود نقسم هادي على 8. الوغ فيها 1 ولو ريست 0. الوغ غادي تعطيني هي 1 0 3. نتأكدو كتر. الوغ كما قلنا ريغروبي هادي على 3 وهذا على 3 وهذا نزيدو واحد هنا وواحد هنا. الوغ هادي كتعطينا 3 هذا 0 وهذا 1. اذا النتيجة هي 103. متفقين؟ بون كنحيدو هادو كتبقى لينا في الهيكزاديسيمال. نقدر حتى في الهيكزاديسيمال نديرو الميم برانسيپ اللي هو غادي نشدو هادي نقسموها على 16 على 16 نديرو فيها 4 في 16 هي 24 64 تتبقى ليا 3 وهذه راه كتبقى ليا 4. الوغ كنبداو دائما من تحت الفوق هي 43. نتأكدو منها. كنا هنا ماشي نخرجو على النتيجة وصافي، فإنما باش نحصلو على هي أصلا مشات ليا واحد تمحى ليا واحد هنا هكا نو جو بون نو مكاينش بحال هكا كانت. بون اشنو بقى ليا هنا نرجع بحال هكا كانت صافي مشات ليا 0. الوغ غنحيد هادي وهادي وغادي ندير الزيرو هنا بالكامل وغادي نروغروبيو دابا 4 ب4 ها 4 وها 4 نزيدو 0 هنا. هذه هي 3 وهذه هي 4. الوغ هي 43. إذا أي ميثود درتيها راه كتعطيك نفس النتيجة وكتعطيك الريزلطة صحيحة. غير هي مثلا فاش كنستخدمو بأننا نقسمو بواحد لاباز كبيرة فاش يكون عندنا عدد كبير، إلا بقينا كنقسمو على جوج كياخد لينا بزاف د الوقت. اللهم كنقسمو بعدد كبير باش يكون النومبر ديال لي زيكواسيون اللي كنبقاو نديرو يولى قليل. بون ندوزو لهادي قال لنا سيدي عطينا 67
في الهكزاديسيمال. الوغ 7 بالهكزاديسيمال الوغ 4 بيت غنحولوها للبينير. ها هي 4 بيت 7 هي هادي، وعندنا 6 هي هادي. الوغ هي 0 1 1 0، والزيرو إلا كان في اليسار الوغ ممكن نسيبريميو نديرو ليه بحال هاك نحيدوه. الوغ هي هادي اون بينير نحولوها دابا للديسيمال. نحولوها للديسيمال كاين بزاف الطرق، اما من البينير اما دابا نحولوها مثلا من الهكزاديسيمال للديسيمال. الوغ اش كنديرو 6 مضروبة 16 أس 1 زائد 7. 6 في 6 36، 96 زائد 7 هي 103. كوريكت. إلا بغينا نحولوها للأوكتال نجيو نديرو 3 بيت 3 بيت إي 3 بيت. الوغ لي 3 بيت الأولين هي 7 دا 4 و 1 هي 147. الوغ دابا غادي نديرو كوم نكتبو لا كوريكسيون في البي دي اف. فوالا عندنا هادي 100 نديرو كوم الوغ هادي هذا هو لا كوريكسيون ديال هاد الطابلو هذا. وندوزو لا طابل دو فيغيتي على الكوتي 2 نشوفو شنو مطلوب عندنا فيها. الوغ هذا هو لا طابل اللي كاين. قالك دوني لا فونكسيون f puis simplifie analytiquement simplifie le moyen de Carnot. بون عندنا لا كيستيون بحال في هاد الشكل هذا. الوغ كيفاش نتعاملوا مع هاد لا طابل هذا؟ الوغ فين ما كانت عندنا اف راه كتساوي ليا، راه هي اللي كتعتبر هي تسميوها إليمون من لا فونكسيون. عندنا لا فونكسيون كنجاوبو عليها بجوج طرق، اما تتكون عندنا سون دو برودوي متفقين ولا برودوي دو سون. يعني في حالة اما كناخدو الوحدات هما اللي كنخدمو بهم في الريزلطة، ولا كناخدو الاصفار. الا خدينا الاصفار كتولي بحال كنخدمو بالنيجاتيف، وفي الان كنخدمو بلا ميثود بوزيتيف. ديال الاصفار كيخدمو بها الرواسة والسوفيات وداكشي. بون هنا بعض المرات الا كان مثلا عندي غير صفر واحد في الطابلو كامل ممكن نخدم به، هو نعتبرو الريزلطة ونخدم به الا عرفتيها. سينو بحال هنا 4 نخدمو بديال الواحد. الوغ الاف اشنو كتساوي ليا؟ غادي نديرو لا ميثود ديالنا. الوغ هاد اف هادي باش عطاتني هنا واحد، الوغ هي ا بار بي بار سي بار. هاد الواحد هي ا بار بي بار سي. ما كانت واحد راه يعني الفري. هنا سيدي هي ا بار بي سي بار. نو تلفتونا مشيو درنا هادي وهادي. نجيو دابا لهادي اللي فيها الان هي ا بي سي بار، وهنا ا بي سي. الوغ هنا غتولي عندي الريزلطة كالتالي. الوغ اف دو ا بي سي اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا هي ا بار بي بار سي بار بليس ا بار بي بار سي بليس غنكتبوها لتحت هي ا بي سي بار ا بليس ا بي سي. من بعد منا اشنو قال لنا؟ قال لك بانه خاصنا نسامبليفيو هاد ليكواسيون. خاصنا نسامبليفيو ليكواسيون.
الوغ باش نسامبليفيو ليكواسيون غادي نشوفو شنو الحويجات اللي كيتشابهو ونحاولو نختازو بهم. الوغ بحال هنا عندي هادي مع هادي ممكن انهم اش يوليو ليا هما ا بار بي بار عامل لسي زائد سي بار، وهاد سي زائد سي بار راه هي واحد. متفقين؟ بليس هذا مع هذا. متفقين؟ الوغ بليس ا بي عامل سي زائد سي بار، وهذه واحد. اذا اف هنا اش كتساوي ليا هي ا بار بي بار بليس ا بي. متفقين؟ واش جو بونس. الوغ دابا حصلنا على هذه هي ليكواسيون ديالنا، ودابا خصنا نديرو لا طابل دو فيغيتي ديال هاد ليكواسيون هادي. بون شنو عندنا 3 فاريابل. الوغ شنو غنديرو؟ غادي تكون عندنا واحد لا طابل في هاد الشكل هذا، هذا هو طابلو. تكون عندنا ا اي بي وهنا سي. صافي كنقسم على 4 اي فوالا. وغادي نديرو دابا سيدي تكون عندنا 0 0 0 1 و 1 1 و 1 0 وهنا 0 1. الوغ دابا باش نعمرو هاد الطابلو هذا شنو غنديرو؟ اما غادي نطلق من طابلو فيغيتي اللي كانت عندنا ولا من ليكواسيون اللي حصلناها. الا ما كنتيش متاكد من ليكواسيون اللي درتي ليها سامبليفيكاسيون حصلتي عليها غادي تخدم بلا طابلو فيغيتي. حنا غنحاولو نديروهم بجوج باش تعرف كيفاش تخدم بهم بجوج. متفقين؟ الوغ تنجيو لهادي، هادي شنو هي 0 0 0 هي 0 0 0. الوغ ها واحد. تنجيو لهادي عندنا 0 0 1 هي 0 0 1. كنجيو للثالث فيه 1 1 0 ها هي 1 1 اي 0. الوغ جات هنا نحطو 1. كنجيو لهادي فيه كلشي لي 1 1 1 اي 1 ولا غير راه كنديروهم اصفار. مثلا حنا دابا فاش مثلنا هادو هنا وبغينا نجبدو منهم ليكواسيون ديالنا نشوفو واش تخرج لينا نفس هذه اللي حصلنا عليها فاش درنا سامبليفيكاسيون. الوغ هنا اشنو كاين عندنا؟ كاين عندنا تنروغروبيو لي ماكسيموم ديال لي 1 اما 2 ولا 4 ولا 8 اكسيتيرا. بون هذه شنو كتعطينا سيدي هي شكون اللي ما كيتشونجاش عندنا هنا ا بار بي بار ما كتشونجاش في هذا المربع كامل، ولكن سي مره تتكون صفر مره واحد. الوغ كتشونجا يعني ما كنكتبوهاش. اذا كنديرو ا بار بي بار بليس بليس اشنو كنجيو هذا شكون اللي ما كيتشونجاش عندنا ا فوا بي، وبالنسبه للسي راه كتشونجا مره 0 مره 1. الوغ ما كنكتبوهاش وكنلقاو ان ليكواسيون لا ميم. متفقين؟ الا جينا كل مثلنا حتى هذا في هاد لي زيكواسيون هادو غنحاول نمثلها هنا. الوغ ا بار بي بار كنجي ا بار بي بار هي 0 0 وكنشوف مكايناش سي. اذا هذه ضمنيا راه هي ا بار بي بار سي بار بليس ا بار بي بار سي. هذه راه هو هذا ليكيفالون ديالها. لما كتلقاش سي يعني راه بحالها مضروبه في واحد. الواحد هو في سي بليس سي بار. متفقين؟ وبهذا تنكونوا كملنا هاد لابارتي الاولى ديال مات، ونشوفكم في الفيديو بروشين ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.